إخوان، السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا اللايف. بطبيعة الحال اللي غنحاولوا نتحدثوا فيه على تفاصيل بخصوص تسجيل الباك حر وتفاصيل أخرى. بطبيعة الحال الإجابة على التساؤلات ديالكم. ضروري كنلقى بزاف ديال التعليقات، بزاف ديال لي ميساج على المستويات ديال التسجيل، التفاصيل، بعض الإكراهات اللي كتواجهوها في التسجيل. بطبيعة الحال غنحاول نجاوب على أهم الأمور هذه، وكذلك نتحدث على مجموعة من التفاصيل. عارف باللي غبرت نظرا لواحد السفر، ولكن كنحاول ما امكن نجاوب في التعليقات، نجاوب في الناس اللي عندهم مشاكل في بعض الاوراق، مثلا اللي كيبغيو يتسجلوا في مدينه اخرى، اللي ما مكملش الكاتريام، اللي عنده كيسول على المسلك اللي يقدر يدوز فيه. كاين مجموعه من التساؤلات، وبطبيعه الحال انا كنحاول نجاوب ما امكن. بون، كيف كتشوفوا طبقا لواحد المذكره وزاريه اللي خرجت من وزاره ديال التربيه الوطنيه والتعليم، ان عمليه التسجيل غتكون هذه السنه انطلاقا من فاتح نوفمبر، يعني من لو 1 نوفمبر حتى لا فان. السلام عليكم خويا يوسف ومرحبا بكم جميعا. دونك لو 1 في نوفمبر ان شاء الله غتبدا عمليه ديال التسجيل في الباك حر، وغادي تسالي في لو 30 على حسب ما جا في البلاغ الوزاري. هذه اهم حاجه، تفادي الشائعات، لان كتعرفوا كاين مجموعه من الناس كيعجبهم الشائعات، كيعجبهم التاليف والتاويل. اهم حاجه نشوفوا اهل الاختصاص شنو كيخرجوا، المذكرات الرسميه، باش ما نبقاوش الريح اللي جاي دينا بهذه اللغه هذه ونبقاو كنسولوا ونبقاو غير مخربقين. الوغ لانسكريبسيون غادي تبدا في لو 1. وما معنى لانسكريبسيون؟ نبداو بالشروط اللي غتخليك تقيد، هو انك تكون واصل للسنه الثالثه اعدادي ومكمله. ما معناه؟ نحاول نفسر بالدارجه، هو انك تكون قريتي كاتريام وكملتي السنه ودوزتي الامتحان الموحد ديال السنه الثالثه اعدادي، رغم انك ما تكونش ناجح. هذه اهم حاجه، وانك تكون مكمل التاسعه بدون شرط انك تكون ناجح، او لا تكون خارج من السانكيام، او لا تكون خارج من السيزيام، او لا عندك باك وغدير باك حر في شعبه اخرى. هذه اهم الشروط اللي كلشي كيسول عليها. والسؤال اللي كيدور بزاف هو انه انا قريت تاسعه وما نجحتش فيها، واش عندي حق ندفع باك ليبر؟ كنقول لك من دابا عندك حق تدفع باك ليبر، ولكن تكون مكمل سنه فقط. هذه كنعطيها لك غارونتي وبتجربه ديال سنوات. حاجه اخرى، وهاد الانسكريبسيون بشكل عام شنو هي، باش ما نكثروش في التفاصيل، وانك انت كتاخذ واحد لاكارت ناسيونال وواحد الصوره وكتوجه لاقرب سيبار، وضروري خص يكون عندك واحد الايميل ولا الجيميل ديالك بالمود باس ديالك. تحيه لخويا ياسين في كازا. خاصك يكون عندك جيميل ديالك، لان غادي توصلك فيه الكونفوكاسيون، غتوصلك فيه النقطه ديال النجاح. بزاف د الامور غتحتاج داك الايميل ديالك، حاول تحافظ عليه. غتمشي للسيبار تو سامبلومون. فاش غيتحل السيت؟ هذا سؤال اخر عاوتاني. والساد والسيت تحل ولا باقي؟ كنقول لكم السيت مازال ما تحلش، كيتحل مع البدايه ديال الانسكريبسيون. هذا السيت اللي غيقيدك فيه مول السيبار. وحاول ترد البال مزيان للمعلومات، لان كيغلط لك بعض المرات في لادغيس ولا شي حاجه مع الزربه. حاول تشوف مزيان، لان كاين اللي بواحد المرات داروا له سجين، كاين اللي داروا له اعفاء هو ما بغاش يدير اعفاء، كاين اللي غلطوا له في المسلك داروا له الفيزياء، كاين اللي داروا له الطاليانيه في اللغه الاجنبيه الثانيه. اذا حاول تكون سونطرا مزيان مع مول السيبر شنو غيدير لك وشنو غادي يقيدك. بون، ملي كيقيدك كيخرج لك واحد جوج ديال الورقات، وكيخرج لك واحد الالتزام ديال الغش. خصك تخليه عندك ابار تعمرو وتوقعو، وكتوجه به للمقاطعه باش تيغاليزي، لان غادي تشري واحد الملف ابيض كيتسمى ملف الترشيح، وغادي ديه للمقاطعه باش تعمر فيه البلاصه ديال نسخه من رسم الولاده. وعندك واحد البلاصه الفوق كدير فيها التصوير وكتعمر فيها السميه والكنيه ديالك، الادغاس، تاريخ الازدياد. وكذلك الناس اللي كتسول على اللغه الاجنبيه الاولى راه هي الفرنسي، واللغه الاجنبيه الثانيه هي لونغلي. وكل واحد فيكم يشوف السهله ويشوف شنو يدير. كاين اللي غيدير ايطاليا، كاين اللي غيدير المانيا، الاسبانيه، على حسب. وكذلك كاين واحد البلاصه سميتها الشهاده مدرسي وشهاده انقطاع، كتوجه بها سلام هاجر من مراكش، كتوجه بها عند المدير باش يعمرها لك. اذا تقيدتي في السيبر، خرج شي ورقه ديالك بالتصويره جوج مرات، خرجتي الالتزام ديال الغش، قاليزيتيه في المقاطعه، عمرتي الملف الابيض البلاصه ديال المعلومات ديالك،
وعمرتي في المقاطعه بالحاله المدنيه البلاصه ديال النسخه من رسم الولاده، وديتي لعند المدير عمر لك شهاده مدرسيه ولا شهاده انقطاع، بالتالي غتكون كملتي جميع لي زيتاب. وهنا غيبقاو لك بعض الامور اخرى كاظرفه، كبعض الصور، كربما شهاده السكنه. هذه كنقولها للناس اللي كيسولوني، كيقول لك مثلا انا لاكارت ناسيونال عندي ديال وجده، وانا حاليا كاري وخدام في كازا وما عنديش لاكارت على كازا وبغيت ندوز، خصك شهاده السكنه وكتدفع في كازا بكل اريحيه. اذا كتوجه النيابه، الملف الابيض فيه الوثائق وفيه الالتزام ديال الغش وفيه الورقه ديال السبار والصور والاظرفه، زائد اهم حاجه الناس اللي بغاو انهم يدوزوا السبور. ركز معايا مزيان، الناس اللي ما بغاوش يدوزوا الرياضه، فاثناء ان داك اللي في السبار كيعمر لك، خاصك تقول له يعمر لك انك دير اعفاء ديال الرياضه، زائد كتدفع معها شهاده طبيه في السبيطار ديال الحومه ولا السبيطار اللي معترف به في الدوله، كتدفع بان عندك ديسبونسير، انك عندك واحد الاكراه انك ما تدوشش الرياضه. كتجمع هادشي كامل، كتوجه النيابه، كتدفع لهم الدوسي ديالك. وما تنساش ما تنساش اهم حاجه، يديروا لك اكيوزي دو ريسبسيون، يعني ديك الورقه اللي عمرتي في السبار كتاخذ واحد الكوبي الثانيه ديالها، وداك اللي غيشد من عندك الدوسي في النيابه كيطبع لك كاشي بانه سالم من عندك الملف. علاش؟ لان غدا ولا بعدو يقدروا ينكروك انك ما دفعتيش، او لا يخليو لك مثلا شي غطاء، او لا مثلا تبغي تطالب بشي حق انهم يصوبوا لك شي حاجه، فداك البروف ديالك انك دافع هي ديك الورقه اللي كيطبعوا لك فيها. عاود ركز معاك، ملي كتعمر في السيبار كيدير لك التصويره، كيعمر لك الامور ديالك، كيخرج لك واحد الورقه خاصك تخرجها على جوج مرات، وحده كتدفعها مع الدوسي وحده كيطبع لك فيها انه سالم من عندك الملف، باش الا بغيتي تراجع شي مشكل تما ولا شي حاجه كتبريزونتيو ديك الورقه البروف انك دافع لهم الملف. لان شحال من واحد كينكروه تيقول له انت ما دفعتيش، انت ما جيتيش كاع، دونك ما عندك حتى شي دليل. هذه الورقه هي اللي كتمثل لك الدليل ديالك. بالنسبه لانك عمرتي كلشي مزيان، كنتوجه بالحديث ديالي للناس ديال الاداب والعلوم الانسانيه، لان الصفحه ديالي كنخدم فيها الاداب والعلوم الانسانيه. بطبيعه الحال عندكم 7 ديال المواد، 4 في الوطني و3 في الجهوي، مجموع ديال 21 معامل، زائد الرياضه الا كنتي غدوزها كتولي 22 معامل. 4 في الوطني اللي قلت اللي هما الانجليزيه واللغه العربيه والفلسفه والاجتماعيات، وثلاثه ديال الجهوي اللي هما الفرنسيه والتربيه الاسلاميه والرياضيات. بالنسبه للناس ديال الاداب والعلوم الانسانيه عندكم واحد الاختلاف، هو ان الانجليزيه الناس ديال الاداب عندكم معامل 4، بينما العلوم الانسانيه عندكم معامل 3. واللغه العربيه الناس ديال الاداب عندكم معامل 4، بينما الناس ديال العلوم الانسانيه عندكم معامل 3. وكاين العكس، هو ان الناس ديال العلوم الانسانيه عندكم الفلسفه والاجتماعيات معامل 4، بينما الناس ديال الاداب عندكم معامل 3. هذا هو الاختلاف اللي كاين. وهنا كنوجه واحد النصيحه اللي ما عندوش مع لونجلي يحاول يدير علوم انسانيه باش يجيب باش تكون معامل 3، واخا يجيب واحد 7 ولا 8 فيها، غادي يجيب واحد 16 مثلا في الاجتماعيات وغيعوضها بكل سهوله. هذه هي اهم النصائح اللي نقدر نعطيكم اليوم على الشروط وعلى الطريقه ديال الانسكريبسيون بعجاله، وعلى المواد اللي عندكم. ان شاء الله في لايفات اخرى نحاولوا نتكلموا اكثر بالتفصيل على المواد مره اخرى، نهضروا على الانسكريبسيون ونجاوبكم على التساؤلات ديالكم اللي غتخليو في الكومونتيرات. ما لينا نقول لكم امسيه سعيده وتصبحوا على خير، وان شاء الله نتلاقاو في لايف اخر. الله يعاونكم.